ما هي الصيدلة الإكلينيكية؟ وما هو دور الصيدلي الإكلينيكي في المنشأة الطبية؟ وما هي الشروط والمؤهلات التي تؤهل للعمل في هذا المجال؟ هل سيساهم إنشاء مركز للمعلومات الدوائية في تحسين الخدمة الطبية المقدمة للمريض؟ Clinical pharmacy is the branch of pharmacy in which pharmacists provide patient care that optimizes the use of medication and promotes health, wellness, and disease prevention. This definition was written and approved by the American College of Clinical Pharmacy on April 8, 2005. This new breed of pharmacist is patient rather than drug product oriented. The discipline arose out of the dissatisfaction with all practice norms and the pressing need for a health professional with a comprehensive knowledge of the therapeutic use of drugs. The international clinical pharmacy movement began at the University of Michigan in the early 1960s, but much of the pioneering work was done by David Burkhalter, Paul Parker, and Charles Walton at the University of Kentucky in the latter part of 1960s. Clinical pharmacists are experts in the therapeutic use of medications. They routinely provide medication therapy evaluations and recommendations to patients and other healthcare professionals. So, they are the primary source of scientifically valid information and advice regarding the safe, appropriate, and cost-effective use of medications. Clinical pharmacists are making themselves available through a medication information hotline and reviewing medication lists, all in an effort to prevent medication errors in the foreseeable future. Overall, this new breed of pharmacist is patient rather than drug product oriented. بدأت الصيدلة الإكلينيكية في مصر في عام 1996 في المعهد القومي للأورام، وتم اعتبار المعهد كنموذج يحتذى به في تطبيق الصيدلة الإكلينيكية. في عام 2012 صدر قانون 391 بتطبيق الصيدلة الإكلينيكية داخل المستشفيات الحكومية والخاصة، إلى جانب إنشاء مركز للمعلومات الدوائية. عام 2014 تم الانتهاء من وضع معايير ممارسة الصيدلة الإكلينيكية، وتم البدء في الممارسات الفعلية للصيدلة الإكلينيكية في عديد من محافظات الجمهورية. كما تضمنت تلك المعايير تحديد دور والتزامات الصيدلي داخل المنظومة الصحية فيما يخص وصف الدواء، خاصة في الأماكن التي تحتاج لدقة كبيرة مثل غرف العناية المركزة والجراحات وقسم الأطفال. وتم تحديد الاجتماعات التي سيشارك بها الصيدلي الإكلينيكي، مثل اجتماع لجنة الدواء ولجنة مكافحة العدوى ولجنة المحاليل، وذلك لربط مثلث المنظومة الصحية التي تتضمن الأطباء، الصيادلة والتمريض، والمرور اليومي للصيدلي على المريض وعلاقته بالطبيب، بالإضافة إلى تحديد جرعة الأدوية للمريض والتفاعلات الدوائية. وفي جميع الأحوال لا بد أن يكون لدى الصيدلي خبرة لا تقل عن سنة في مجال الصيدلة الإكلينيكية، تتضمن ما لا يقل عن 6 أشهر من التدريب العملي داخل الأقسام الإكلينيكية. وتوجد عدة متطلبات دراسية تؤهل العمل في هذا المجال، مثل الحصول على بكالوريوس الصيدلة الإكلينيكية كمرحلة أساسية في تعلم الخطوات الأولى في هذا المجال، أو الالتحاق بأحد برامج الدراسات العليا مثل الدبلومة، الماجستير، الدكتوراه أو دكتوراه الممارسة الصيدلية الفارم دي. ويمكن تحقيق درجة عالية من الخبرة أيضا عن طريق الحصول على درجة الزمالة أو شهادة البورد في التخصصات الإكلينيكية المختلفة. بدأت الصيدلة الإكلينيكية في جامعة قناة السويس عام 2007 بإضافة برنامج الصيدلة الإكلينيكية للائحة الداخلية لكلية الصيدلة، واستقبلت الدفعة الأولى للصيدلة الإكلينيكية للعام الدراسي 2007-2008 والتي تخرجت في عام 2012. وتبع ذلك إنجاز آخر بصدور قانون عام 2014 بإضافة برنامج الفارم دي لبرامج الدراسات العليا بالكلية والتي تستمر لمدة عامين. وتم استقبال الفرقة الأولى عام 2015-2016 والتي تخرجت في العام 2017. وتستمر كلية الصيدلة جامعة قناة السويس بإضافة إنجازات جديدة في هذا المجال، وتهتم أولا وأخيرا بكفاءة الخريج
بما يتناسب مع الخبرات المطلوبة في هذا المجال وغيرها من المجالات الصيدلية المختلفة.